مصطفى فلافل عنتر، مزبوط. يعني انتم خبرني شوي قد ايه صار لكم فاتحين، شو بتعملوا؟ 89. قلت لي المحل كان في جدك قبل؟ وانتم كفيتم 89 انت وبيك. خبرني الفلافل، شو اللي بيعملهم فلافل طيبين وليش في ناس بتجي لعندكم؟ وعم شوفك عم تشتغل، كم حبه عملت هلا؟ فلافل عنتر من 89، مصطفى وبيو الناس بتجي لعندهم هون، كان جدهم بالسوق قديما. ساندويش فلافل صار له هون من 30 سنة، لقمة لبنانية غير شكل وبتشبع، ساندويش للشباب، واحد لإلي وبكفي برمة صيدا. حقوني.